أهلا وسهلا فيكم جميعا منين ما كنتوا عم تتابعوني. اليوم رح أقدم لكم بناء على طلبكم لحفظ الفطر أو المشروم. عندي كمية من الفطر بيجي بتعرفوا بهذا الشكل، عليه تراب وهيك قش، فهلأ نحن بدنا نغسله بالمي. يعني طريقته مثل طريقة نفركه بالمي مرتين ثلاثة مثل ما شايفين. طبعا هلأ أنا رح أحط مي على النار، بدي سخنها، وما رح أقطع كل كمية الفطر، وجبة وجبة حتى ما يتغير لونه ويصير على سواد. انتبهوا كتير منيح لهاي الخطوة لبين ما تطلع الوجبة الأولى بنكون نحن بلشنا بتقطيع الثاني، وفورا بسهولة بيتقطعوا مثل ما واضح عليكم بدون ما نشفوا بأي شيء. مثل ما قلت لكم أنا بداية تقطيع لأول وجبة حطيت مي بطنجرة، وراح أضيف ملعقة طعام من ملح الموني، مو ملح الأكل، انتبهوا.